مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء في حلقة جديدة من برنامجكم عرب دايت، حيث الصحة والتغذية والرشاقة. في حلقة اليوم سنتابع أهم المواضيع الصحية مع الدكتور صالح الراجحي. وكيف الصحة؟ الكابتن وليد الكعيد سيعطينا أفضل التمارين الرياضية لجسمك عزيزي المشاهد، وكذلك سينظم حياتنا اليومية الدكتور شايع القحطاني وأسلوب حياة، ثم نحصل على وجبة غذائية صحية ماتعة لكم وغذاؤك صحة مع الشيف سامي الموسى. ومن هنا نبدأ حلقة اليوم. مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء مجددا في أولى فقرات برنامجكم عرب دايت وكيف الصحة، مع ضيفي الدائم الدكتور صالح الراجحي استشاري طب الأسرة والسمنة. أهلا ومرحبا بكم دكتور. حياكم الله مرة أخرى، حيا الله الجميع. الله يعافيك دكتور. حديثنا في هالفقرة هذه سيكون عن ظاهرة حقيقة قد تكون من ظواهر السمنة، وهي الشخير أو ربما توقف التنفس أثناء النوم أحيانا. خلينا نعرف الشخير، يمكن الجميع يعرف معناه، لكن ما هو الشخير؟ الشخير انسداد جزئي بالبلعوم او الحنجره في المنطقه هذه، نتيجه انه في بعض الاغشيه يعني زايده شوي، او وجود لحميه، او ان اللوز كبيره، فمع خروج الهواء تبدا تهتز هذه فيطلع صوت، مثل لما نصفر في شيء فيها الصفاره فيها شيء يتحرك يطلع الصوت متذبذب كذا. جميل. نفس الفكره، لكنه خطوره الشخير انه اذا كان الانسان عنده سمنه طبعا انه يصير احيانا يتوقف تنفسه وهو نايم، يعني يقف لمده طويله، فتلقى انسان يعني يقوم فجاه من النوم كحه، واحيانا اذا كان متزوج جنبه زوجته او الزوج جنب زوجته يعني احيانا يحسبه مات، فلازم يضربه كذا يقومه. وطبعا الانسان هذا ما يحصل اكسجين كفايه، لانه حركه الهواء داخله وطالعه فيها صعوبه كثيره، لانه اذا نام اذا دخل في النوم العميق توقف التنفس. كيف تؤثر السمنة دكتور؟ السمنة طبعا الشحوم هذه كلها تضغط على البطن، تضغط على منطقة الصدر، لما ينسدح او يضطجع على ظهره تضغط كلش، فيصير في ضغط على المنطقة هنا، فمع نزول اللسان شوي لانه يرتخي اللسان شوي اثناء النوم، فتضغط على بعض فتسكر مجرى التنفس، فالانسان يصير زي الاختناق. مع الاختناق الانسان عادة مثل يغرق، فيقوم يصير عنده ردة فعل، يتحرك، يقوم يكح، وبعضهم يقوم مفزوع، فيقوم غالبا يقوم ياخذ نفس عميق، يتحرك شوي فياخذ شويه اكسجين، فردة فعل المخ تصير ريح المخ شوي، لان هذه كلها من المخ ردة الفعل تبدا. نعم. زين. طبعا الخطوره فيها انه ممكن يصير في موت فجأة عند الاشخاص هذول. اختناق. نعم، من الاختناق. طيب كيف يعالج دكتور اذا كان مثلا الان احنا اخذنا احد اسبابه وهي السمنه، كيف يعالج الشخير؟ اللي ما زال عنده سمنه يحط عليه سيباب، جهاز يضغط الهواء بقوه للرئتين، يعني غصب عنه. جميل. اذا كان عنده لوز متضخمه تجهل اللوز، اذا كان عنده الهات العلويه اللينه هذه زايده تقص. هل طريقة النوم دكتور مثلا لها النوم على الظهر شيء سيء جدا. على الظهر سيء، والنوم على البطن سيء، النوم على الجنب الأيمن أفضل شيء. سبحان الله. شيء عجيب النوم هو السنة طبعا. هي على السنة، حتى علميا لما تشوف النوم على الجنب الأيمن يخفف الشخير، يخفف توقف التنفس، يخفف ارتجاع المعدة، تنام مرتاح. لكن النائم بطبيعته يتقلب دكتور، يتقلب مستحيل يبقى على بس إذا عودت نفسك على الأيمن غالبا ترجع عليه أغلب وقتك في النوم. التحركة ذي ترى نعمة من الله، الإنسان يتحرك. أي صحيح. يعني يصير عندك تقرحات في مناطق العظم يضغط فيها على الجلد، فالحركة هذه تساعد في أخذ الأكسجين والتنفس، تساعد في منع التقرحات، تساعد في حركة الدم. فهذه من النعم اللي الناس ما يفكرون فيها، نادر أحد يفكر فيها هذه. نعم. الآن من يراقب النائم مثلا اللي عنده شخير حتى ما يحدث عنده سكتة دكتور أو اختناق أو توقف التنفس أثناء صعب أن أحد يراقبه، لكن شلون نحل المشكلة؟ بس ممكن يعني بعض الأزواج يراقب الزوج الآخر، يعني على اساس ما يصير عنده شيء، يصير يعني حاسب المشكله هذه فيساعده. احيانا الام مع ولدها ومع بنتها والعكس يعني. لكن الحل نزول وزن، طبعا هذا حل واحد من الحلول. الشيء الثاني اذا عنده مساله عضويه، يعني عنده خلقيه داخل الحلق والبلعوم او اللحميات اللي داخل الجبنه هذه تزال عاده جراحيا. لكن السمنه دائما هي سبب رئيس، ونظرا لكثره الاشخاص اللي عندهم سمنه، خاصه السمنه المفرطه،
او اللي تسمى سوبر اوبيستي اللي عاليه جدا، هذا المساكين يعانون. تيجي ما يرتاح الصباح تلقى نص نوم. يعني اذا عندك موظف وسمين وجاك شكله تعبان ترى مو قصده، يعني غصبا عنه، فلازم تراعي ظروفه شوي يعني. بل حتى كثير ممن يعاني من السمنه احيانا ينام وهو جالس دكتور. هذا لانه مسكين ما اخذ كفايته من النوم ابدا، هذا انسان ما يستمتع بالنوم ولا ياخذ كفايته نهائيا. لين تنحل مشكله السمنه هذه تتغير حياته، تنقلب يعني 180 درجه، يصير انسان ثاني نشيط، يبدا يصير انسان منتج، وبعدين منتج من جميع النواحي، حتى الانجاب يتحسن عنده يعني. صحيح. ايوه بس الحقوا على روحكم قبل لا يتخرب يعني. صحيح. وبالتالي السمنه هي احد، او عفوا الشخير هو احد ظواهر لا شك السمنه، واللي قد يؤدي احيانا الى توقف التنفس اثناء النوم. شكرا لك الدكتور صالح الراجحي، يعطيك العافيه دكتور. ساتركك انا والمشاهدين وننتقل لفقرتنا الرياضيه لكن بعد فاصل قصير. أضف إلى معلوماتك أن تناول تفاحة واحدة في اليوم يساعدك على إعطائك طاقة تساعدك على حرق ما لا يقل عن 200 سعرة حرارية دون أن يساهم في زيادة الدهون لديك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في فقرة حرك نفسك برنامج عرب دايت. في حلقة اليوم حنتكلم عن تمارين للباي والترايسب، عضلات الذراع، انه كيف نشدها وكيف نخليها بشكل انيق. نبدأ بأول تمرين. طبعا نحتاج يكون عندنا دمبلز. من ناحية قبل ما نبدأ أي تمارين دائما لازم نحمي على الأقل 5 إلى 10 دقائق، سواء مشي سواء تمارين إطالة، بعدها ندخل فيها التمارين على أساس ما تجينا إصابة. فجدا مهم انكم تسوون هالشيء. حنمسك الدمبلز نحطهم على جنبنا، حنسوي التمرين على 15 تكرار 3 جلسات، يعني نسوي 15 نريح نص دقيقة إلى دقيقة، بعدها 15 نريح نص دقيقة لدقيقة، وآخر شيء آخر جلسة 15 ونريح بعدها. نبدأ 1 2 زي ما انتم شايفين، بس اليد اللي قاعدة تشتغل. 3 مو بكل جسمي اللي قاعد يشتغل، لا بس اليدين. 4 5 6 7 ممتاز 8 9 حاول انك تسويها بشوي شوي لا تستعجل. 10 11 12 13 آخر 2 14 15. فكان هذا أول تمرين. من ناحية المسكة حتكون بهذه الطريقة. الآن على أساس نغير العضلة شوي حنمسكها بهذه الطريقة. أول كانت كذا، الآن بنلفها. ونفس الشيء طبعا نكون ريحنا وننتقل للتمرين اللي بعده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 more 11 12 13 آخر 2 14 15. طبعا شيل الوزن اللي تقدر تسويه لمدة 15 تكرار بدون ما تحس بألم، بس بتحس بتعب على نهاية آخر 3 عدات. إذا كان الوزن خفيف مرة وسويت 15 ولا حسيت فيه، زيد الوزن شوي. ننتقل للتمرين اللي بعده. ننزل واحدة ونخلي معنا واحدة. رجل قدام ورجل ورا ونميل ظهرك شوي. الآن اللي بتشتغل عضلة الترايسب مو بعضلة البايسب، نبي نرجعها للخلف. لما ترجعها للخلف بتشوف العضلات الترايسب شغالة. بس زي ما قلت لكم شوي شوي وشيل الوزن المناسب. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 آخر 2 14 15. زي ما انتم شايفين بس عضلة الترايسب اللي اشتغلت، جسمي كله ثابت.
لا نحرك فيه جسمنا، نبغى بس العضلة الترايسب، نبغى تركيز في التمارين. ننتقل الآن لليد الثانية، نفس الشيء. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 آخر 5 11 12 13 14 آخر واحدة 15. أوكي، آخر تمرين حنسويه يكون عندنا سواء كرسي سواء طاولة سواء كان بأي شيء، أو إذا كان عندك ستيب تقدر تسوي عليه. تحط يدك خلفك وحتنزل زاوية 90 درجة، تخلي عضلات الترايسبس هي اللي تشتغل على للأمام مو للخلف. 1 2 3 4 5، وإذا تبي تزيد الصعوبة مد جسمك للأمام. 8 9 10 11 12 13 14 15. إن شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا في هذه الحلقة، ولا تنسون تسوي كل تمرين 3 جلسات 12 إلى 15 تكرار، الوزن المناسب بالنسبة لكم، ولازم تحمون قبل التمرين. نشوفكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. السلام عليكم. مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء مجددا في أسلوب حياة، ومعنا ضيفنا الدائم الدكتور شايع القحطاني. حياك الله دكتور. الله يحييك. موضوعنا في هذه الفقرة لليوم هو اللياقة القلبية التنفسية. نعم. أحسنت. وتعريفها دكتور كيف نعرفها؟ بما أنك يعني تكلمت عن القلبية والتنفسية، بدون شك أن التعريف سيكون جزء من اللياقة القلبية التنفسية. نعم. اللياقة القلبية التنفسية هي قدرة القلب والرئتين على نقل الأكسجين والغذاء عبر الدم إلى العضلات العاملة أثناء التدريب، وقدرة هذه العضلات العاملة على استخلاص هذا الأكسجين للاستفادة منه لإنتاج الطاقة. يعني هذه أهم عنصرين حقيقة في مفهوم اللياقة القلبية التنفسية: كفاءة القلب والرئتين والأوعية، وكفاءة أيضا العضلات على استخدام هذا الأكسجين. جميل. هناك أشكال لا شك لممارسة هذه الرياضة اللي ينتج عنها لا شك لياقة قلبية تنفسية. ما هي الأشكال دكتور؟ طبعا اللياقة القلبية التنفسية قد يكون الاسم العلمي، ولكن هناك أسماء أخرى مثل من يسميها اللياقة الهوائية، أو مثل من يسميها تدريبات التحمل، أو كبعض الناس يسمونها الكارديو من كارديوفاسكولار. فمن أبرز أشكالها المعروفة طبعا كارديو مسمى لاتيني ويعني القلب، يعني القلب. كارديو نعم. القلب. نعم. صحيح. وسألتني عن الأشكال مثل المشي، الجري، السباحة، استخدام الدراجة، أي تدريب يأخذ نمط التكرار أو الرتم عند يعني تكرار حركة عند شدة ثابتة لوقت طويل. فالمشي هو حقيقة تكرار حركة المشي، أو الجري لوقت مثلا غالبا لا يقل عن 10 دقائق، وقد يستمر إذا كان الشخص عنده قدرة جيدة قد يستمر لمدة ساعات على هذا. كيف بالإمكان دكتور للفرد العادي أن يقيس اللياقة القلبية التنفسية؟ في قياسات طبعا تبدأ من قياسات فردية سهلة وتستمر إلى قياسات معملية، يعني الشخص في المختبر، وهو ما يسمى باستهلاك الأكسجين أو الاستهلاك الأقصى للأكسجين لكي نقيس لياقة الفرد. ولكن سأعطي اختبارين من أسهل الاختبارات يمكن لأي شخص أنه يستخدمها. الاختبار الأول يسمى اختبار كوبر، لأنه العالم اللي اكتشف هذا اسمه كوبر، وهو مشي جري 12 دقيقة. نعم. تمام. ويشوف الشخص كم المسافة اللي يقطعها خلال 12 دقيقة. مشي أو جري ولا؟ نعم، لأنها 12 دقيقة، فأنت تحاول أنك تجري، ولكن لن يستطيع شخص أن يجري 12 دقيقة متواصلة إلا إذا كانت لياقته جيدة. نعم. فبالتالي إذا شعر بالتعب يمكن أنه يمشي ويحسب خلال 12 دقيقة هذه اللي مشاها المسافة المقطوعة. فإذا كانت المسافة أكثر من 1600 فهو يعني في بداية يعني الرينج، إلى 2000 مثلا 2800. لو أقل من 1600
يعتبر حقيقة قليل بالنسبة لمدة 12 دقيقة. مثلا لو شفنا الملعب الرياضي المضمار على ملعب كرة القدم هو 400 متر، نعم. فكأنك يعني تلف هذه 4 لفات في خلال 12 دقيقة، هذا هو الحد الأدنى. وهناك جداول معايير، لو بحث الشخص في بعض المواقع يجد هناك مؤشرات معايير تبين إذا كان منخفض أو متوسط أو مرتفع. هذا بالنسبة للشخص العادي، الاختبار الأول كوبر، هذه الطريقة الأولى. نعم، هذه الطريقة الأولى. هناك اختبار ثاني فقط، هذا مخصص لكبار السن أو الناس اللي عندهم بعض المشكلات الصحية، لأنه لا يستطيع أنه يمشي 12 دقيقة، فهناك اختبار آخر هو مشي 6 دقائق. جميل. والحد يعني فقط الفرق المدة، فقط المدة. كبار السن تعني من سن كم إلى كم دكتور؟ كبار السن هناك من يكون عمره مثلا 65 سنة ويستطيع أنه يؤدي اختبار كوبر بكل سهولة، وهناك من يكون 70 سنة ويستطيع أنه يؤدي اختبار كوبر. ولكن غالبا كبار السن أصبحت يعني مصطلح للشخص اللي يعني لديه يعني عجز إلى حد ما، لياقته منخفضة جدا. هذا اللي يعني غالب ما نقصد فيه، أنه شخص لياقته منخفضة جدا، شخص قد يكون عنده بعض الأمراض، فنقول له ما يحتاج أنك تجري، وإنما تمشي مشي 6 دقائق. هذا من أشهر الاختبارات. وإذا كان مشى الشخص خلال 6 دقائق هذه 300 متر فقط، فهو حقيقة عنده مشكلة صحية كبيرة. جميل. الآن كيف يستطيع الإنسان دكتور أن يطور، الشخص العادي أقصد، نعم، يطور اللياقة القلبية التنفسية؟ حقيقة هناك يعني دائما في التدريب في جميع أنواع أو عناصر اللياقة البدنية هناك مبادئ أساسية تسمى المبادئ الأساسية لتطوير اللياقة البدنية. نعم. وبالنسبة للياقة القلبية التنفسية نهتم حقيقة بالشدة، المدة، التكرار، نوع التدريب. أحيانا نحتاج أنه نتكلم عن نوع التدريب، وكذلك هناك عنصر مهم وهو التدرج، أنه نبدأ مثلا في حسب قدرات الشخص ونبدأ يعني نزيد في الشدة أو المدة أو الشدة. تقصد إيش؟ السرعة يعني مثلا يعتبر من الشدة؟ نعم، سأعطي مثلا أضمن مثلا الشدة هو الشدة التي يتدرب عندها الشخص، وهذه حقيقة بحاجة إلى تفصيل طويل جدا. المدة هو مدة التدريب، وهناك توصيات تقول مثلا من 20 إلى 60 دقيقة، والتكرار كم مرة في الأسبوع. ولعلي أعطي توصية شاملة لجميع البالغين. فتشير التوصيات أنه يجب على جميع البالغين أن يمارسوا أنشطة بدنية عند شدة معتدلة لمدة 30 دقيقة 5 مرات في الأسبوع. جيد؟ يعني بمجمل 150 دقيقة في الأسبوع من أجل تطوير اللياقة القلبية التنفسية. إذا كان هناك أهداف أخرى مثل خفض الوزن، تحسين مستوى السكري، يحتاج الشخص الحقيقة أنه قد يعني من 150 يصل إلى 250 دقيقة في الأسبوع. إذا كانت الشدة أعلى، مثلا يتدرب الشخص عند شدة عالية، فإنه يعني يكتفي ب 75 دقيقة بدلا من 150 دقيقة، وبدلا من 5 مرات في الأسبوع تكون 3 مرات في الأسبوع بمجمل 75 دقيقة. الشدة أيضا يعني قد تختلف من شخص إلى آخر، فمثلا هناك من يجد المشي السريع، يعني حتى المشي السريع نسبي، يعني ممكن الكيلو في كم أقول، كيف نستطيع قياسها؟ أقول لي مثلا ممكن شخص يمشي الكيلو في 10 دقائق، في 10 دقائق، هناك في 6 دقائق من يعتبر شدة للبعض، بينما للبعض الآخر يعتبر يعني مثلا شدة بنوع متوسطة وليست أو ضعيفة، مثلا يستطيع أن يبذل أكثر من ذلك في 10 دقائق. فكيف نستطيع أن نحدد الشدة من شخص إلى آخر؟ بدون شك كلامك سليم جدا، وهذا الحقيقة اللي يعني أتمنى أنه المشاهد وأن الممارس للرياضة أنه يستطيع بنفسه أن يقيس شدته الذاتية، أن يعرف لياقته البدنية. لذلك لماذا نحن نقيس اللياقة القلبية التنفسية في البداية اللي قلت لك مثلا 12 دقيقة أو نعمل بهذه القياسات؟ لكي نعرف مستوى اللياقة البدنية بالنسبة لك، وبالتالي نعطيك الشدة المناسبة لحالتك البدنية، وأقيس اللياقة البدنية بالنسبة لي وأحدد الشدة المناسبة لي شخصيا. وبدون شك مثل ما ذكرت أنه قد يكون المشي بالنسبة لك ممتع، قد يكون بالنسبة لي أكيد يختلف من شخص لآخر. أنا شاكر لك دكتور شايع القحطاني. طبعا هذا هو أحد عناصر اللياقة البدنية وهو اللياقة القلبية التنفسية. نعم. إن شاء الله في الحلقة القادمة سيكون معنا عنصر آخر. شكرا لك دكتور شايع، الله يعطيك العافية. أنتم مشاهدينا الأعزاء سترافقونني مع الأستاذ سامي الموسى وفي غذائك صحة، لكن بعد فاصل قصير. ابقوا معنا.
كنوز الطبيعة الجزر. الجزر من الأطعمة الغنية بالقيم الغذائية المفيدة لصحة البشرة والشعر والعينين، فهو مصدر غني بالبروفيتامينات والكاروتين. فالجزر يحتوي على فيتامين A و C، مما يساعد على تحسين الإبصار، كما يساعد كذلك على تنظيم مستويات السكر في الدم، مما يجعله مفيدا لتحسين صحة القلب. حياكم الله مشاهدينا الأعزاء مجددا في عرب دايت وغذاؤك صحة، والوجبات الصحية التي نقدمها لكم ويقدمها لكم المهتم بشؤون التغذية الأستاذ سامي الموسى. حياك الله يا هلا وسهلا. وش مجهز لنا اليوم؟ والله اليوم حاجة خفيفة. طبعا هي سندوتشات دجاج، طبعا صدور الدجاج نحرص دائما على صدور الدجاج لان هي دائما الاقل دهن. اي نعم، كوليسترول قليل. بالضبط. اي نعم. طبعا ثوم كمكون. الدجاج طبعا هي الاساس. لبن زبادي. بالنسبه للصوص راح يكون معنا فلفل اخضر، بصل، كركم، فلفل اسود، كزبره. اي والبقيه؟ البقيه مشاركين عشان ما جيد. طبعا والملح اكيد. الملح طبعا مكون اساسي لابد، لكنه طبعا يراعى عدم الزياده عشان الضغط وعشان المشاكل. جميل. هالمكونات حنطلع من وراها بساندويتش دجاج. بالضبط. حتى الصوص انا حرص انه يكون صوص صحي جدا، عباره عن زبادي مع ثوم. بالنسبه للكزبره الخضراء اختياري وليس يكون معنا صامولي او خبز. لا، صامولي دائما يكون معك يعني تخمر، يعني سبب تخمر باطني، خصوصا الخميره فيه كثيره. راح يكون معنا رقاق تورتيلا اسمر. جميل. بالضبط. طبعا بدايه صدور الدجاج. دائما طبعا في ناس بالنسبه للبصل هو انواع، في ابيض واحمر وفي احمر وفي اصفر. اي نعم. الاحمر هو طبعا اكثر شيء يستخدم للاكل. الاحمر يمكن حار. بالضبط. فهو دائما وياخذ وقت اساسا على بال ما يذوب، نكهه اطيب يمكن. ونكهه اطيب. لكن الابيض دائما يكون للسلطات. اي نعم. البصل له فائده غذائيه اكيد، بس إيه ما ادري هو اثناء الطبخ هل يكون له فائده فعليا؟ بالنسبه للاحمر ايه هو اكثر شيء هو الاصفر. في كثير يقول لك انه اذا طبخ تروح فائدته الغذائيه. يروح جزء كبير من فائدته. ايه. بالنسبه للفلفل الاخضر، أيوة. الفلفل الاخضر ما نحطه مع نحطه قبل الاستواء تقريبا 3 دقائق 4 دقائق، لانه اذا ذاب يسبب مروره في الطعم. مراره. ايه. اول شيء تحوس البصل مع الزيت. بالضبط. وتقطع الفلفل. نقطع الفلفل. ونحرص طبعا الفلفل انه ما نزوده. ايوه. برضو شرايح صغيره. شرايح صغيره جدا او براحتك، لكنه انا افضلها صغير، يكون افضل لانك يكون في توازن، انك يعني يكون اصغر من البصل ويكون جميل. فلفل اسود. ايوه. الفلفل الاسود بس طبعا ما نزوده، يكون شيء بسيط. وهذا وشو؟ هذا الكزبره. اي كزبره مطحونه. بالضبط. فاصبح طبعا الملح برضه نفس الحكايه، نحرص اننا ما نزوده. اي نعم. يعني يكون طبعا بعد كذا نعمل الصوص جدا بسيط وجدا صحي، عباره عن صنفين. نعم. زبادي وثوم فقط. يا سلام. تحط الزبادي في الخلاط. بالضبط. والثوم تهرسه ولا حب؟ عموما حسب الرغبه. اي نعم. طبعا كذا يكون معنا الصوص جاهز، وايضا الدجاج خلاص اصبح جاهز معنا.
طبعا انتهينا الان من الدجاج. بعض الصوص يحط تحت الخبزه، لكن هذا راح يكون بهذا الشكل فوق. بالضبط، فوق الدجاج بالضبط، ويكون نفس ما تكلمنا، يكون بشكل خفيف جدا، صاير بديل المايونيز يعني. بالضبط، بديل المايونيز، في نفس الوقت انه يكون بس يعني زي ما قلنا برضو لمسه، علشان برضو انك تتلذذ ايضا بطعم الدجاج. نعم. طبعا زي ما قلنا برضو ان الصاجه تكون حاره، وبعضهم طبعا يدهنونها زيت او زيت زيتون، لكن لما تكون يعني طبعا الحين حتى قطعها قطعتين. بالضبط. طبعا الان اصبح طبقنا جاهز بهذا الشكل. جميل. ويتزين طبعا على حسب الرغبه، ممكن اشياء بسيطه زي لك طبق من يقول لك دائما العين تشبع. يعطيك العافيه. الله يعافيك طول العمر. وان شاء الله وجبه لذيذه، انا بجربها، وبعد الفاصل مشاهدينا الاعزاء التقيكم. مشاهدينا، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى ختام هذه الحلقة من عرب دايت، على أمل اللقاء بكم بإذن الله في الحلقة القادمة وموضوعات جديدة وأساسها الصحة والتغذية والرشاقة بإذن الله. وخلي حياتك دايت مع عرب دايت. في أمان الله.